السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. من بعد ما شفنا بارتي واحد وبارتي جوج على لاناليز كومبيناتوار، عرفنا كيفاش نحسبو البيرميتاسيون، لي زارونجمون اي لي كومبينيزون، سوا افيك ريبيتيسيون ولا سون ريبيتيسيون. واللي باقي ما تفرجش في لي فيديو غنحطهم في الديسكريبسيون لتحت، ادخل اتفرج فيهم. اليوم ان شاء الله في البارتي 3 نخدمو على لي زابليكاسيون باش نفهمو اكثر كيفاش نخدمو لاناليز كومبيناتوار. غنشوفو الكيسيون الاول: combien de mots de passe mot de passe de 4 symboles distincts peut-on créer avec 20 caractères. إلا كان عندنا واحد 20 كاركتير، واحد 20 رمز سامبول، واحد 20 رمز بغينا نديرو بهم واحد الكود. هداك الكود كاينين فيه 4 ديال الرموز، وهادوك الرموز ديستانك، يعني هاديك الرموز ما كيتعاودوش، ماشي بحال ديستانك، يعني ماشي بحال كل واحد والرمز، يعني هادوك الرموز الربعة ما كيتشابهوش. قلنا اي حاجه، اي تمرين كاين قدامنا في لاناليز كومبيناتوار كنشوفوا جوج ديال الحوايج، كنشوفوا لا ريبيتيسيون ونشوفوا لوردر. يعني كنشوفوا لوردر و لا ريبيتيسيون. بالنسبه للمود باس، الا كنا كنهضروا على الجهه ديال لوردر يعني الترتيب. الا في الترتيب ديال المود باس، الا كتبان عندك واحد المود باس فيه ا بي سي دي، ماشي هذاك المود باس اللي فيه مثلا دي سي بي ا، ماشي بحال غتقلب غير الترتيب ديال واحد الحرف غتخرج في واحد المود باس اخر. يعني هنا عندنا الترتيب مهم، الترتيب كاين. غنشوفوا دابا لا ريبيتيسيون، واش يمكن تكون عندنا لا ريبيتيسيون ولا ما كايناش. اشنو قال لنا في التمرين؟ قال لي كومبيان دو مود باس دو 4 سامبول ديستانك، يعني ديستانك يعني ما يمكنش تكون عندنا لا ريبيتيسيون، حيت هذوك 4 ديال لي سامبول ما كيتشابهوش، يعني من لا ريبيتيسيون ما كايناش. دابا عرفنا ان لا ريبيتيسيون ما كايناش وكاين لوردر. يعني اش غنحسبوا؟ كنشوفوا ديما الطابلو ديالنا، الطابلو يعني عندنا لا ريبيتيسيون ما كايناش، ما عندناش لا ريبيتيسيون وعندنا لوردر. يعني يا اما نحسبوا لارونجمون سون ريبيتيسيون ولا البيرميتاسيون سون ريبيتيسيون. انا كنشوف واش كناخذوا بي بارمي ان ولا كناخذوا ان بارمي ان. هنا عندنا 4 صغيره على 20، يعني كناخذوا بي بارمي ان. يعني اش غنحسبوا لارونجمون سون ريبيتيسيون، يعني الجواب هو ا، لارونجمون سون ريبيتيسيون. واللي ما عرفش كيفاش كيتحسب لارونجمون سون ريبيتيسيون رجع على الفيديوهات الاولين باش يعرف كيفاش تتحسب ا. كناخدو 4 من 20 ويشوف مزيان كيفاش كتحسب. وان شاء الله ليزيكزارسيس جايين نشوفو الحساب. دابا نعرفو واش غنحسبوها، واش غادي كومبينيزون ولا البيرميتاسيون ولا لارونجمون. نمشيو نشوفو question 2. Question 2. Si dans un pays, les voitures ont les plaques avec deux lettres parmi 26 حرف اللي كاين في الالفابي. Et ensuite 3 chiffres. Combien de plaques possibles؟ هذوك البلاك ديال الطوموبيلات في واحد الدولة كيتكتبوا على هذا الشكل. في الاول كيكونوا واحد جوج الاحرف، من هذوك الاحرف ديال الالفابي، يعني جوج من 26. وكيتبعهم شنو كاين اللي كيتبعهم 3 ديال الارقام، من 10 ديال الارقام اللي كاين عندنا من 0 حتى ل 9. يعني هذيك البلاكه كيكون فيها جوج الارقام وثلاثه ديال الارقام، مثلا ا بي 313 مثلا. دابا خاصنا عاوتاني اش غنشوفو عاوتاني لوردر ونشوفو لا ريبيتيسيون. ديما اي تمرين ديال الاناليز كومبيناتوار كنشوفو جوج ديال الحوايج، كنشوفو لا ريبيتيسيون وكنشوفو لوردر. هنا عندنا في لي بلاك لوردر غيكون مهم، حيت الا عندك واحد البلاكه فيها ا بي وفيها ثلاثه الارقام، واخا يكون هذوك ثلاثه ديال الارقام بحال الا عندك بي ا تكون بلاكه اخرى، يعني الترتيب مهم. ولا ريبيتيسيون تقدر تلقى بلاكه فيها مثلا 333 ولا تلقى فيها سي سي 333، يمكن تكون عندك لا ريبيتيسيون ديال لي زاليمون. يعني لا ريبيتيسيون يقدر تكون، يعني كاين عندنا لا ريبيتيسيون وكاين عندنا لوردر، يعني كاينين جوج. كنشوفوا عاوتاني الطابلو ديالنا الا كان عندنا لا ريبيتيسيون وكاين لوردر. يعني الا كانت عندنا لا ريبيتيسيون وكاين لوردر كنحسبوا يا اما لارونجمون افيك ريبيتيسيون ولا بيرميتاسيون افيك ريبيتيسيون. شكون اللي كيميز لي واش لارونجمون ولا بيرميتاسيون؟ قلنا ان لارونجمون كنجبدو بي بارمي ان، يعني كنجبدو واحد المجموعه صغيره بارمي هذاك الجروب اللي هو كبير اللي هو ان. يعني مثلا هنا كنجبدو جوج من 26 وكنجبدو 3 من 10. هنا
بيرميتاسيون ملي كنجبدو ان من ان، يعني كنرتبو هاديك 26 وكنرتبو هادوك 10 كلهم. انا ما كنرتبوهمش، حنا كنجبدو بي من ان، يعني غنحسبو لارونجمون افيك ريبيتيسيون. و لارونجمون افيك ريبيتيسيون كيتحسب ب ان اس بي، يعني ان هنا كنحطو ان اس بي ان اس بي، وهنا درنا في. علاش درنا في؟ مثلا الا عندك واحد الكومبينيزون الاول ديال الاحرف ا هذيك ا تكون جميع الارقام اللي كاينين بوسيبل دير لهم ا 001 ا 002، وغادي تكمل ا عاوتاني ترجع ا بي، وغادي يعني كدير في غنديرو في، يعني غنديرو 26 اس 2 فوا 10 اس 3. نشوفو اكزومبل اخر. كيسيون 3. On veut fournir une communauté de 4 personnes من 23 بيرسون اللي كاين عندنا، يعني بغينا نديرو كومونيتي هو واحد الجروب ديال الاشخاص، يعني بغينا نديرو دي جروب ديال 4 الناس، وعندنا 24 واحد، عندنا 24 واحد وبغينا نديرو شحال من جروب؟ بغينا نديرو 4، بغينا نديرو دي جروب اللي فيهم 4 ديال الاشخاص. عاوتاني كنشوفو لوغد ونشوفو لا ريبيتيسيون. بالنسبه للوغد، واش لوغد مهم ولا ماشي مهم؟ الا كاين عندنا واحد المجموعه فيها دي بيرسون ا بي سي دي سميات، واش الا قلبتهم بي سي دي ولا الا قلبتهم واش غتغير المجموعه؟ ما تغيرش، حيت المجموعه اللي كاين فيها هو داك الكونتينيو ديالها، ديك المجموعه ديال الاشخاص اللي كاينين داخل ديال المجموعه. يعني هنا لوغدر ما عندوش الاهميه، لوغدر يعني لوغدر ما كاينش. ولا ريبيتيسيون، نشوفوا لا ريبيتيسيون واش كاينه، واش يمكن واحد الشخص يتعاود في المجموعه؟ ما يمكنش، حيت اصلا هو غير واحد، يعني كاينش تلقى عليه وعليه وعليه. يعني مثلا واحد السميه بقى واحد الشخص بقى يتعاود، ما يمكنش يتعاود، يعني حتى لا ريبيتيسيون ما كايناش، يعني ما كاينش لا ريبيتيسيون وما كاينش لوردر. الا ما كانش عندنا لا ريبيتيسيون وما كاينش لوردر كنحسبوا لا كومبينيزون سون ريبيتيسيون، حيت ما كايناش لا ريبيتيسيون وما كاينش لوردر، يعني غنحسبوا لا كومبينيزون سون ريبيتيسيون اللي هو جواب ا. كومبينيزون سون ريبيتيسيون عندنا مجموعه فيها 30 اللي كتساوي هي ان، وعندنا بي هي 4، حيت هذيك المجموعه تتكون من 4 ديال الاشخاص. نشوفوا كيسيون اخر. قالك لا نيميروطاسيون تيليفونيك دون بيي سو كومبوز من 11 شفر، يعني النمر ديال التليفون ديال واحد الدوله، هذوك النمر ديالهم كتكونوا من 11 حرف، 11 رقم، كاين 11 رقم. نيك اون نومبر دي نيميرو تليفونيك ديسپونيبل، يعني شحال من نيميرو تليفون يمكن يكون. نشوف عاوتاني لا ريبيتيسيون ونشوفو لوردر. هنا لوردر، الا لقيتي واحد النمره فيها مثلا شي ارقام، ولا قلبتي شي واحد فيهم ما تخرجش في واحد النمره اخرى، يعني انا لوردر مهم. تقلب واحد الكومبين واحد ليليمون، تقلبهم تخرج في نمره اخرى، يعني هنا لوردر مهم، يعني عندنا لوردر مهم. نشوفوا لا ريبيتيسيون واش كاينه ولا ما كايناش. في النماري ديال التليفون واش تلقى مثلا 5 تعاود جوج ديال المرات، ولا 6 تلقى تعاودات، ولا 0 تلقى تعاود. يمكن تعاود الارقام، يعني في النمر ديال التليفون كاينه لا ريبيتيسيون، تقدر تلقى ان لي زاليمون كيتعاودوا وسط واحد النمره، يعني كاينه حتى لا ريبيتيسيون. وفي الحاله فاش كتكون عندنا لا ريبيتيسيون وكيكون عندنا لوردر، هي لارونجمون سون افيك ريبيتيسيون ولا بيرميتاسيون افيك ريبيتيسيون. كنبقى نشوفو واش كنجبدو ان من ان. هنا عندنا 11 وكنجبدو شحال من شفر عندنا 10، 0 حتى 9، يعني ماشي بحال. هنا بي ممكن تكون كبيره، ممكن تكون كبر من ان، ولكن ما كتساويش ان، يعني عندنا بي ما كيساويش ان، يعني غنستعملو لارونجمون افيك ريبيتيسيون، يعني غنسحبلو لارونجمون افيك ريبيتيسيون اللي كيساوي ان اس بي. اللي باقي ما عاقلش مزيان على العلاقات يطل على الفيديو ديال البارتيه الاولى والبارتيه جوج باش يفهم مزيان القواعد. نشوفوا كيسيون 5. نبقاو في نفس ليكزيرسيس. هذاك التليفون اللي كتكون من 11 رقم. Donc sachant que le premier chiffre de chaque numéro est fixé à 0, alors le nombre des numéros téléphoniques disponibles devient. Et là كان في هذيك الدوله الاول الرقم الاول كيبدا ديما بصفر، هذاك الرقم الاول كيبدا ديما بصفر.
يعني شحال غتكون عندنا، اش غيتبدل؟ غيتبدل ان هاديك 10 الارقام الاخرين هما اللي غيتغيروا، اما داك صفر غيبقى فيكس. يعني شنو غيتغير؟ غيتغيروا غير هادوك 10، وهادوك 10 غتبقى عندهم نفس الخاصيه، غتبقى عندهم يكون لوطر مهم، لوطر غادي يبقى يكون مهم، و لا ريبيتيسيون غادي تكون. يعني اش غيتغير؟ اللي غيتغير اننا غنغيرو من سميتو ان 10 هذيك 10 غتبقى هي اللي غتغير، هذوك 10 الاخرين هما اللي غيتغيروا، اما هذاك الاول ما بقاش يتغير، بقى هو صفر. يعني تكون عندنا هو arrangement avec répétition. نشوفو question 6. Le premier chiffre était fixé à 0 كما قلنا ان الرقم الاول كيبقى هو صفر. Si le second chiffre non indiquer le numéro de région et il dispose 5 régions différentes, alors le nombre des numéros téléphoniques disponibles devient. هنا الا بقينا هذاك صفر، هذاك الاول، هذاك الرقم الاول كيبقى صفر، والرقم الثاني كيكون واحد الرقم على حسب لا ريجيون. مثلا مراكش مثلا 5، اكادير 7، الدار البيضاء 8. كل ريجيون عندها واحد الرقم، كل واحد الجهه وعندها واحد الرقم. وشحال من جهه كاين فيها الدوله؟ كاين فيه 5 ديال الجهات، كاين 5 ديال الجهات. يعني هذاك الرقم الثاني شحال مره غيتبدل 5 ديال المرات. كل جهه عندها واحد الرقم، مثلا يحطوا كل جهه عندها واحد الرقم فردي، مثلا 1 و3 و5 و7 و9. يعني هذاك الرقم الثاني غيتبدل غير 5 د المرات. وعاوتاني هذاك الاول غيبقى فيك صفر، والثاني غيتبدل 5 د المرات، وغتبقى عندنا هذاك 9 الاخرين هما اللي غيتبدلوا. يعني هذوك 9 الارقام الاخرين اللي غيتبدلوا. يعني هنا هذاك 9 كيفاش غيتبدلوا؟ غيبقاو يكون عندهم لوطر مهم، وغتبقى تكون عندهم لا ريبيتيسيون. يعني الجواب هنا غيكون هو سي. هادوك 9 غيتبدلوا، غيكون نحسبوهم هادوك 9 الاخرين ندير لهم واحد لارونجمون افيك ريبيتيسيون. هادوك 9 الاخرين غيكون عندهم واحد لارونجمون افيك ريبيتيسيون، وغنضربوهم في 5 حيت غيكونوا 5 ديال لي ريجيون. غنكونوا سالينا هاد البارتيه 3. نتلقاو ان شاء الله في البارتيه 4 باش نديرو كذلك دي زيكزيرسيس اخرين. اليوم درنا دي زيكزيرسيس على شكل كيو سي ام، ان شاء الله نديرو في البارتيه 4 دي زيكزيرسيس اللي هما كلاسيك، ونحسبوا مثلا الا قلنا عندنا مثلا ارونجمون سون ريبيتيسيون، نحسبوا كيفاش نديروا لارونجمون سون ريبيتيسيون. عندنا كومبينيزون نحسبوا كيفاش نخرجوا الارقام، شحال من رقم غيكون عندنا. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو 4، ان شاء الله في البارتي 4. الله يعاونكم، وما تنساوش ديروا ابوني لاشين وديروا جيم الفيديو، وبون كوراج. الله يعاونكم.